يعرفنا بال عم ورنا ابو حسين، عم ورنا شارع جمال عبد الناصر، حسين الجزار، حسين الجزار بيصنع الحاجات دي، ملك السمك والعصافير بتاع العصافير ومستحق ومش لعبة اي حاجة. حكم لك يوم ايه العصافير؟ والله العظيم انتوا مش حد يا رايد. انتوا دمكم خفيف. بص يا حبيبي وقف كده يا حبيبي، بص يا حبيبي وانت حراس اطلق. والله العظيم انتوا مية مية. في العصافير يا درجنا على العصافير. حط على الترابيزه، حط على الترابيزه. والله ما شاء الله يا عم. بص ما شاء الله والله. حط على الترابيزه. اوه بالكلام عصافير. والله كان بيصبح. لا والله العظيم انت مية مية. ما شاء الله. عدي تعالى يا قوطة، تعالى انت وقعت يا اسطى. يا اسطى تعالى نصور يا اسطى عشان تشوف خد يا قوطه كده. شوف ضحاياك يا برنس. اهو الكلام على العصافير. عصير اليوم كلام على العصافير. سيو الله لكم فول بصراحه. ده جميل عمور. تعالى كل يوم بقى. ها عمرة دي تعالى كل يوم. عم وراني بتاع العصافير صاحب السعادة. صاحب السعادة عم وراني بتاع العصافير. النور السوطة ونص سوطة. خد يا حبيبي. وبني محمد وناس بني محمد، وانا اول بن محمد معلم. يا جدعان الكلام كله حب وهزار. السعيد تمر. ايوه وعم قرن ابو حسين بتاع العصافير. اضرب. لا لسه ارمي يا ابن البودرة، ارمي البودرة. لم يتعافى. والله